السلام عليكم يا احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيده، ونتمنى ما يكونش غلبكم رمضان. ها هو غادي، الله يصومونا بالصحة والسلامة ويكملوا لنا بالصحة والسلامه. اليوم غنشارك معكم الحريره اكسبريس، الحريره في ساعة توجدوها وبواحد السر غزال غادا نوريه لكم في الاول ديال الفيديو. دابا غير التقديم، غير شوفوا الحريره راها كتجي رائعة ودغيه كتوجد، ما تعذبوش فيها. وشوفوا القويمله اللي كومونديت من تومي اللي قلت لكم راه غندير فيها شي حاجة نقدم معكم، ها هي نفعتني في الحريره، كنقدم فيها الحريره وزوينه وكتبرد كتسخنها فيها. اجيو معايا ما تمشيو. اول حاجة غادا نشارك معكم هاد المطيشه ديال سر هاد الحريره، رائعة هاد المطيشه هادي. ملي اكتشفتها كاينه في ليدل، هي المعتمدة ديالي، غزاله. الناس ديال اوروبا راه كاينه في ليدل، زوينة وبثمن مناسب بالنسبة للمطيشه الاخرى، وكتجيب الحريره رائعة، ما تطحني ما تصفي ما والو. هاد الكوكوط عندي فيها 8 طرو، كندير فيها غير باكية وحده. الا كانت الكوكوط شوية كبيرة ديال 10 ولا ديال 12 كديروا جوج باكيات، كانت صغيرة كديروا النص. انا عطيتكم المقادير صافي. درت باكية وحده وعندي واحد البصله ماشية في ال hachoir هنايا، حريره اكسبريس دغيا توجدوها. شوية ديال اللحم مقطع هنايا على حساب العائلة ديالكم وعلى حساب الكوكوط واش كبيرة ولا صغيرة، الكرافس والقزبر معدنوس والحمص. لا بغيت تفركوا الحمص فركوا، بغيت تفركوا الحمص فركوه، حنا كنبغيو هكايا. واحد نص كاس غير ديال الزيت العادية، عندي هنايا الملحة، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، معلقه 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 صافي فقط. ما كنقلي ما والو والما طايب. غادا نزيد هنايا جوج ديال البقارج ديال الماء طايب، هنايا تقريبا يطرونس يطرونس تقريبا 3 يطرو ديال الماء طايب. وغادا تحريكه خفيفة ظريفة، وغادا نسد الكوكوط ديالي ونحطها فوق البوطه. ملي كتغلى كتصفر كنحسب نص ساعة، نص ساعة نطفي عليها فقط، نص ساعة ما تزيدوش عليها. ونرجع معكم، بقاو معايا ما تمشيو فين. هنا العدس ديال فرنسا هنايا راك دغيا كيطيب مع الحريره، كنشد واحد الكويس كنغسلو نحطو يتسلق بوحديتو. غادا نرجع للطحين باش كندور الحريره ديالي. انا اعطيكم المقادير ديال 8 لتر ديال الكوكوط ديالي، وانتم كل واحد والكوكوط ديالو. هنا غناخذ شوية الماء حسب واحد جوج كيسان ديال الماء، وغادي ندير واحد 4 المعالق حتى 5 المعالق ديال الطحين صافي. راه هاد الحريره ساهله، وغادا نميكسيها بهاد ال mixeur ولا ديروها في الطراب الاخر ديال الموليناكس، لكم الاختيار. المهم ما تبقاش مكوره لنا داك الطحين، داك الطحين ما يبقاش مكور نهائيا صافي. نخلط مزيان ولا ديروا غير في قرعه هكا وكتخلطوا. بعض المرات انا كندير غير في قرعه هكايا وكنخلط، بين ما طيب لنا الحريره كيكونوا ديك الكويرات تحيدوا كنصفيه. انا باش نحيد عليكم تماره طحنوه هكايا صافي. طابت لينا الحريره ديالنا، غنحل عليها صافي. ها انتم كتشوفوا الحريره طابت رائعة وكتجي غزاله ودغيا دغيا كتوجد. هذا نشعل البوطه ونحرك هكايا. ها انتم كتشوفوا الحمص واللحم راه ما شاء الله دغيا طابوا، نص ساعة ما تفوتوهاش، نص ساعة. وغادا نزيد داك العدس ديالي. العدس راه ما كنحيدلوش الماء، راه كنسلقو وكنسيبو بالماء ديالو. العدس هنا في فرنسا دغيا يطيب، الا درتوه في الكوكوط كيولي روينه، كتسلقو بوحديتو باش كيبقى قابض في الحريره بهذا الشكل هكايا صافي. وغادا نزيد مطيشه ديال الحك هنايا، درت واحد جوج معلقات راه خلطتهم بالماء باش ما يبقاش معقدنا في الحريره ديالنا او داير كويرات في الحريره ديالنا صافي. وغادا نبدا نحرك هكايا ونخلي الكوكوط ديالنا تغلي او تغلى كما بغيتو. راه غير كلشي كيعرف يصايب الحريره، راه غير ملي طيبتها قلت راه نشاركها معكم. وهذا السر ديال المطيشه ديال ليدل كتجي غزاله. غادا نزيد الماء طايب باش ما تجيناش الحريره ديالنا ثقيلة. ها انتم كتشوفوا ما نعمراش بزاف، نخلي فين غندور الحريره ديالي. ومعلقة ديال السمن، انا السمن المتتبعين الكرام ديالي كنخليه دائما حتى الاخر باش كيعطي ديك النكهة زوينة. شوية ديال الشعرية صافي ديال الحريره كتكون شوية moyenne ماشي رقيقه صافي. درت واحد جوج حفينات حسب واحد الكاس ديال اتاي هكايا، وغادا نخلط ونخليها اطيب لينا غير شوية ماشي بزاف باش ندير الطحين باش يطيب لنا الطحين والشعريه كلشي في دقه واحدة صافي. غادا نبدا ندور الحريره ديالي. كلشي المتتبعين الكرام ديالي كتعرفوا طيبوا الحريره، راه يدكم ميزانكم، كتبقاو تكبوا ويدكم راه كتعرفوا تحرك واش الحريره صافي برك عليها ولا نزيدوا الطحين صافي. انا تقريبا راه درت كلشي داك هاد الخليط اللي درتو كله في الحريره، عارفه العبار ديال الكوكوط صافي. والحريره دائما المتتبعين الكرام دي كتخليوها كتطبخ مزيان وما تحيدوش من التحراك باش ديك الطحين ديالنا كيطيب وديك الشعرية ديالنا كطيب، و surtout الطحين خصو يطيب. وغادا نزيد واحد جوج معالق ديال القزبر معدنوس اختياري، لا بغيتو ديروهم ديروهم، ولكن كيعطي واحد النكهة زوينة. صافي، وكنخليو الحريره ديالنا كطيب مزيان. راه كلشي كيعرف يطيب الحريره، راه غير المشاركة. وخليو الحريره ديالكم طيب مزيان. شوفوا بهذه الطريقة تتحيد كلها. ملي كتحيد صافي ديك الحريره طابت لينا، داك الطحين طاب. كتجي غزاله بصراحة. انا هاد المطيشه معتمدة عندي، راه شي 3 سنين ولا 4 سنين كنخدم بها. هي ما شاء الله كتجيب الحريره رائعة وزوينه، وما ما تضربوش تماره فيها بزاف، ما نبقاو نطحنوا ما نصفيو. ونتمنى تعجبكم هاد الحريره، وتنقول لكم رمضان مبارك سعيد، والى الحلقة القادمة ان شاء الله.